Alors السلام عليكم عاوتاني من بعد الجولة ديال الجمل ومن بعد ما دوزنا نهار زوين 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 بزاف كيف ما شفتوا في جميع اللحظات راه حنا تقاسمناها معكم. حنا معنا الان السي محمد اللي هو رحب بينا هنايا في La Bohème، هو اللي مشرف هنايا على المحل. غادي نخلي لكم الكلمة ديالو ومن بعد نهضر انا. السلام عليكم، مرحبا بكم، مرحبا بكم في La Bohème اللي كاينه في ال désert ديال اكافاي. اللي بغى يجي يدوز expérience في ال désert ديال اكافاي اللي فيها الجمال ولا ال quad ويجي يدوز l'expérience ديال la nuitée هنا في ال désert، راه عندنا des suites، عندنا des chambres، و bien sûr في les chambres راه فيهم des tentes وفيهم des chambres normales. يعني باش نشرح لكم الاخوان، هنا كاينين des suites، يعني كاينين des chambres اللي كاينه chambre اللي هي suite و chambre اللي هي guitone، يعني خزانه طبيعية 100%، يعني غتعيشوا واحد الاجواء اللي هي désert صحراويه رائعة 100%. مرحبا بكم هنايا في La Bohème، وكاين السي محمد. مرحبا. اللي بغى يجي يسول السي محمد هنا في La Bohème. راه حنا دوزنا نهار زوين وباقي ما تمشيو فين، غادي نوريكم la soirée ديال الليل اللي كدوز فيها شي حاجة رائعة من جهة العشاء، الموسيقى، l'ambiance، كيديروا l'animation. وما بقى لي غير نقول لكم والله العلي العظيم جيو باش تشوفوا. شكراً. راه غزال. مرحبا بك. وبلادنا راه زينة بحال ديما كما تنقول لكم سي محمد. مرحبا. Alors بالنسبة من غير le soir aussi في la journée، اللي بغى يجي مثلا يدوز la journée ديال journée piscine، نديرو déjeuner piscine وفيه الغدا مع la piscine، وفي le soir تكون dîner spectacle à part l'hôtel اللي عندنا. ما يعني حتى اللي ما بغاش يجي يبات ممكن يجيب وليداتو ويدوز النهار يدوز النهار. ونديرو les activités quad ولا جمال ولا buggy ولا les chevaux aussi عندنا، وهادشي اللي كاين. وبالنسبة اللي غيسولني على الاسمنه ولا اي حاجه، راني غنخلي لكم النمرة ديالت هنايا وغنخلي لكم localisation ديال La Bohème، ومرحبا بكم في صحراء مراكش La Bohème. مرحبا. وهكذا كانت la journée ديالنا غزاله ما شاء الله، صحراء مراكش اكافاي. واللي بغى يجي يدوز بحالي اليوم يجي ديما عند La Bohème.